اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم اجعلنا ممن دعاك فأجبته، واستجار بك فأجرته، وتوكل عليك فكفيته، واستهداك فهديته، واستغفرك فغفرت له، ومن دارك دار السلام أدنيته، برحمتك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وتوفنا مسلمين وألحقنا بالصالحين.